سالينا وخدتي. مسنانه فين عملتي الضمانة معلم؟ واخا سوق به. انت هنا الخاوه ديالي، رجل في الدنيا رجل في الاخرة كي دار. بلاتي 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 اخاي. وقاضي غرض ما عندي ما يسالي. ما كان سميتك رضا، كان سميتك بوجمعه. واخا عطيني عافاك رضا، شنو هي المواقف ولا اللحظات اللي وقعت ليك اللي فعلا حسيتي بلي هاد السمية ما عندك حتى علاقة بها وانت ما باغيهاش وما حاملهاش؟ عرفتي شكون ما مريح مع الدراري، تضحكوا واش تلعبوا شوية شي بنادم بوجمعه. واحد الايام اش كانوا شي عيطوا ليا le père de vendredi. اش فيها؟ انا قلت لك قبيلة شكشوكه باللحم تاع البقري. Donc, gars commence. Vous qui arrêtez, commence. Vous qui arrêtez. أترجم لي. لحم بقري، هاو قبيلة راني نعيط لك لحم بقري لحم بقري. ها بقري. इसका क्या मतलब है؟ इसका क्या मतलब है؟ جاي كاماس او كلا ربو على بالك درك. Gay commence, इसका क्या मतलब है؟ مالك ربك خالية، مالك ربك خالية. Gay commence, gay commence. Gay commence. Gay commence. او كلا ربو كلا ربو، ها كلا ربو، هذا راه يشوف فيه كلا ربو درك، فهمت؟ ربهم البقري هذا. عنده بقرة هما. من قبيل نعيط لك لحم بقري، انا déjà كيفاش نديرو؟ كيف نقول لك لحم بقري لحم بقري. يا كيف. طبعا هون عندنا شعار اسمه بوس النعمه، بوس النعمه. في ناس ما يعني بخير لاباس عليك حفظك، تقول لي وشي فيديو يكون فهمتي، شي فيديو يكون حزين يطيح الدرية، حنين وحزين. شمس سطعت والجو جميل هذا اليوم، وفراشات قد قالت هذا فصل الصيف، ورفيقاتي قلنا هيا للنزهة هيا، ما أجمل هذه الأصحاب. شمس سطعت والجو جميل هذا اليوم، وفراشات قد قالت هذا فصل الصيف، ورفيقاتي قلنا هيا للنزهة هيا، ما أجمل هذه الرحلة هيا يا أصحاب. فرح الشجر وهمس. دعني وشأنها، دعني وشأنها. 500. عطاونا المهلة الدراري بالروجو. مرحبا. 660. بالفرنسي ولا ب l'anglais؟ بالالمانيه. 819. الدراري بشوية الله يحفظكم، كل وقت ليك اخي. 73 عطاو. 811. 87. الدراري calmez-vous. Calmez-vous. 849. الله اكبر، تشيك تشيك. وثاني حاجة اسمعني اخويا، انا راه ماشي قمار، انا راه مراهن وباحث، مراهن وباحث وفنان في هذا المجال. انا راه ما كنبغيش partager معكم هادشي ديال الارباح، شحال كنربح في هادشي ديال البحث ديالي والرهان وكذا. الله الصباح كيكونوا الملائكة، كندوروا مع الملائكة والله. ما كاينش الشياطين. يا ربي نبقى فيقه الصباح ديما يا ربي. واه الحياة واعرة واه. نقول لك انا واحد الكلمة، حنا ديما راجا وكنموتوا على الراجا ماشي نموتوا على نمشيو حنا لجهنم والراجا غتمشي للجنة ان شاء الله. عطيني 12 درهم، عطيني 2 دراهم، اعطيني 2 دراهم. اش غدير؟ حدي هبطت وانا باقا بلا غدا، وديني ناكل شي حاجة. باغا تاكلي؟ اش باغا تاكلي؟ باغا شي حلوة ديال اوفيرا وشي لوغو ديال الاناناس. سدريس راك كتحلم شي احلام ايلون ماسك وكيحشم يحلمهم. واحد الوقت اجي ماسك يخدم عندي وانت العساس ما تخليش يدخل. اختي شكون اللي ثقيل؟ واش كيلو ديال الحديد ولا كيلو ديال القطن؟ بحال بحال القطن بحال الحديد. وباش راسيهم بحال بحال؟ هزيتهم بجوج. تبارك الله عليك ناضي. يشوف زين مولاي السلطان عزيز عليه يشوف زين. مولاي السلطان عزيز عليه يشوف الزين. علاش دابا الطوموبيل هي كتعني لينا العربة ذات محرك؟ علاش ما تكونش الطوموبيل كتعني الحيط؟ يكون البزطام مثلا كيعني الورد. و يعني لو كان حددنا في واحد الوقت ان الاحزان المعنى ديالها هي الحدائق، ورحنا دابا كنقولوا انا نمشي نحزن، يعني نمشي نتنزه مثلا. تخيل دابا في واحد الكون موازي، شوف هذاك الاكوان الموازيه موضوع مهم تا يقدر يكون دابا واحد الناس عايشين في واحد ال planète بحالنا نيشان، حنايا عايشين في planète واحدة اخرى في كون موازي، ويكون عندهم لغة اخرى عندها نفس الكلمات ديالنا، ولكن هي خليط ديال اللغات ديالنا ديال العالم، وكل كلمة عندها بالنسبة لينا معنى اخر، ولكن هما دابا غادي يبانوا لنا بحال اللي كيخربقوا، بينما هما راه عندهم معنى اخر لهذوك الكلمات اللي كيهضروا بها واللي حنا كنفهموها، ولكن في سياق مختلف. يعني دابا انت الا كنتي عايشه في هذاك الكون الموازي، غادي يجي عندك عاشق ولهان، غادي يقرا عليك شي قصيدة يقول لك señorita good morning gitanos، وانت تبدا تبكي لانها تاثر فيك في هذاك العالم هذاك. هذيك الجملة راه عندها شي معنى، هذيك الكلمات اللي قال كتعني حرمت بك نعاسي يا ميرة الريام، لغة شاعرية بالنسبة لهم، فهمتي؟ انا كنقول باللي يمكن ما نتيقوش ان الكون موازي كاين، ولكن نقدروا نخلقوا عالم في العقل ديالنا ونعيشوا فيه، وهذاك العالم نديروا له اللغة ديالو، ويولي شي واحد دابا ملي يسبك انت فهم هذيك الكلمة وسط هذاك العالم ديالك اللي انت عايش فيه لداخل. يعني الا سبك انت فهم هذيك الكلمة بلغه اخرى.